واو واو على خدعة، تلاقيت لكم خدعة النزول بالشجرة من الطائرة في ال ranked، في ال battle royale، فيما بغيتي. تبع معايا الخطوات، ما تنساش like، متابعة باش يوصلك ديما الجديد. واخيرا وليس اخيرا، جبت لكم اقوى خدعة. راك شفتوا في البداية كيفاش دايرها. تبعوا معايا الخطوات. كتكونوا في الطيارة بحال هكا، كطفي connexion، كتنزل معاك، تنزل، كتحاول تبقى غادي حتى كتوصل الارض. المهم حنا نبقاو غاديين، تبعوا معايا الشرح. هذه اللي بغى يجربها راه شي حاجة ساهله، ماشي شي حاجة صعيبه. جربها ورد عليا ديك ساعتين، commenter ليا، قول لي كي جاتك الخدعه. توريها العشرين في record، ما غاديش تضيق. اول حاجة صافي، فاش كتهبط بحال هكا، هاني دابا وصلت للارض. شنو غندير دابا؟ غنطلع نشعل connexion. فاش نشعل connexion غتلقى راسك بانك باقي في الطيارة غادي، تقدر كاع تلقاهم نزلوك. غير كتشوف connexion رجعات، كتورك على الشجره، مع كتورك على الشجرة كترجع connexion، صافي كتلقى راسك هبطوك بحال هكا. ديك الساعتين كطفي connexion وكتبقى نازل باش الا سالت لك ديك الضوء تبقى عندك الشجرة مازال. ماشي حاجه. العربة الخوت، العربة العربه، ديما الجديد، ديما الجديد الوليد. خلي ديك المتابعه، ما غاديش تندم. جايين خدعه اللي هربه مازال. يلا peace الخوت، نشوفو فيديو.